ينجلي الحزن وتختال الحياة. كلما يرفع صوت بالصلاة فعلى المختار والآل الكرام فتواصوا بصلاة وسلام، فهم النور وأعلام الهدى، وعليهم فلتصلوا أبدا. أبدا ما بزغ الفجر فلا تنس يا صاح سلاما وصلا، وإذا الليل أماط الحلكا فلتنر بالصلوات الفلكا، وعلى أية حال وزمان فلترطب بهوى الآل اللسان، ثم حاذر من شراك الكسل وبغير الذكر لا تنشغلي، وأطب نفسك والثغر معا بصلاة وسلام رفعا، فهم الرأس إلى كل السنن فالزم اللفظة بالذكر الحسن، وهما أفضل فصل في الحديث بهما الله من الكرب يغيث، لك في الدنيا وفي الأخرى حما فلتصلي ولك الخير هما، لم تكونا لأناس وكفى، لم تكونا لأناس وكفى، يرفع الذكر لخير الشرفاء لختام الرسل والليث علي، صلوات الله فيهم تعتلي، وعلى البضعة والعترة ما سكت التسليم في أعلى السما، هم خيار الخلق منذ الأزل، ولهم ينحصر الذكر العلي، وهم للفوز في الأخرى ضمين، للمصلين لهم في العالمين، حينما يخزى بأرض المحشر من عليهم بالصلاة لم يجهري، ثم يدعى للجنان الخالدات كل من دام عليهم بالصلاة، وتناديهم هناك الخزنة وبهم صوت الصلاة كالمئذنة، شيعة الهادي من الله السلام فلتصلوا وادخلوها بسلام. اللهم صل على